السلام عليكم، اهلا وسهلا فيكم معنا ب My Lovely Toys. اليوم معنا باربي style من باربي الاصلية طبعا بالمفاصل. انا قبل هالمرة فتحت تيريزا، راح احط لكم رابطها بصندوق الوصف. مكتوب هون انه في كتاب الازياء في الداخل، بقلب العلبة موجود في كتاب الازياء. وهلا خلونا نفتح اللعبة ونتعرف عليها اكثر. هاي بعد ما فكيت اللعبة من التثبيت، مثل ما شايفين باربيتنا اليوم شعرها اشقر طويل كتير حلو، جاية شعرها لونين، كان من هون اوضح. هي بس جاية شعرها تقريبا لونين، لون عسلي ولون اشقر، كتير حلو شعرها. وقصة غرة كمان من هون كتير حلوة ناعمة. اللعبة كمان الها رموش كتير كتير، وشها حلو كتير ناعمة. الباند تبعها لونه اسود وعليه نجمة، طبعا بنقدر نمليها. ملابسها كتير كتير حلوين، لابسة جاكيت اسود من الجلد وعليه فرو مع الكمام وعلى القبة، كتير كتير حلو جاكيتها، انا كتير كتير حبيته. طبعا بنقدر نشلحها اياه. طبعا مثل ما قلنا اللعبة هي بالمفاصل، تحرك ايدها، تحرك ايدها، تحرك كوعها، تحرك معصمها، بتحرك خصرها كمان، وبتحرك ركبتها كمان. هاي الكنزة كتير حلوة، لونها اسود وزهري ومن فوق شوي ابيض. الطوق اللي حاطته كمان كتير حلو، لونه زهري وعليه شوي glitter. كمان لابسة اسوارة لونها فضي، لابسة بنتكور لونه اخضر ومدروس بالزهري، وعليه موديل من هون جياب من هون، بس طبعا جياب ما بينفتحوا، مو حقيقيين، هو بس موديل. كمان من هون موديله كتير حلو، كتير موديله غريب وحلو. البوت تبعها لونه اسود ومطلي شوي بالفضي من قدام، وعليه قلب صغير من هون، كتير موديله حلو وله كعب. لبسها اياه. بصراحة اكتر شي عجبني انا بال style تبعها هو الجاكيت، كتير موديله حلو، هو من الجلد والفرو تبعه كمان كتير كتير حلو، عن جد هو احلى شي بال style تبعها. خبروني انتو شو اكتر شي عجبكم بملابسها. جاي كمان مع الباربي هاي الشنطة، بس هي من البلاستيك ما بتنفتح طبعا، لونها بيج وبني، كمان كتير لابقة مع أوعية. نقدر نمسكها هيك. واخر شي جاي مع الباربي هو كتاب الموضة. مثل ما شايفين عاطينا هون عدة ستايلات ممكن نعملها اياهم للباربي، بس لازم طبعا نجمع اكتر من شخصية. انا صار عندي تنتين، عندي تيريزا وعندي الباربي. ممكن شي يوم نعمل فيديو نبدلهم الستايلات تبعاتهم. هون في كتابة بنقدر نقراها، هون كاتبيننا ما هو ال style المفضل لديكي، وهون كاتبيننا صفي ثوب أحلامك. وهي كانت لعبتنا لليوم، بتمنى تكون عجبتكم. ما تنسوا تخبروني شو أكتر شي عجبكم فيها، وخبروني كمان إذا حابين تشوفوا باربيات كمان. ما تنسوا like و share والاشتراك، والسلام عليكم.